وك عيد الحب لك يا حب، عيد الحب. خلينا نخابر حبيبي على مود نطلع انا وياه بالفالنتاين. شو تريد هاي؟ الو حبيبي. هلا بيك. كل عام وانت بخير حبيبي. اي خوش، كل عام وانت حبيبي. مو ايش بك عصبي؟ اقول لك اليوم نطلع حياته ونحتفل بالفالنتاين. لا مالي واحد اطلع ابد. اوف، ايش بك انت؟ لا تخليني اصير عصبي. هاي ايش بك يا معود؟ جاي اقول لك مالي واحد اطلع، لا تظل الحين. بسيطة، انا عنك راح اعوفك واطلع ويا فرزدق. انت مو صوجك، صوج انا خابرتك. اوي عيني فرزدق مو؟ بس باعي، اذا ما اندمج على هاي السالفة، يعني اذا ما اريد اطلع وياك تطلعين ويا غيري. بس يلا دير بالك على فرزدق عيني. يلا دي روح، بسيطة انا اعلمك، بس مو صوجك، صوج انا اللي كنت خلني خابره واطلع وياه. يلا وين؟ انا اعلمك بسيطة، اوقفي لي وشوف هاي المفاجأة اللي محضر لك اياها. اروح ابدل واطلع ويا فرزدق. بسيطة، تطلعين ويا غيري، انا اعلمك مكفشة. هذا رقم ابوها 0770005552200. جاي دق جاي دق. الو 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 ابني، منو انت؟ مو مهم انا منو، بس حجي اقول لك انا فاعل خير. خوش، ما اريد اصير انه خبيث، لو اريد اصير حاروقي، بس اريدك تفتهمني. انا فاعل خير واخاف على بنات الناس. خوش حجي، ترى بنتك متواعده ويا واحد اسمه فرزدق من هذول المايعين. صدق تحكي؟ وين بيا مكان؟ تلقاها بالزوراء متواعده وياه، واذا انا كذاب الله يذبني بالنار. خوش؟ ما اعرف شلون اشكرك. لا معود، لا تشكرني. على شنو تشكرني؟ انا اخاف على بنات الناس، وهاي وحده اعتبرها مثل اختي. يلا هسه انا رايح، يلا هسه انا رايح. يلا الله وياك، محروس. بالعافية. خلينا ننتظر فرزدق هنا. ادري هذا وين صار، والله راح يموتني. خلينا اخابره. لك يلا عيني وين صرت؟ يلا بدي انتظرك، يلا يلا تاخر علي حبيبي، حضرت لك هديه اني. يلا بسرعة. لك هاي صدق، لك هاي صدق بنت متوحدة يا بنت الكلب. نعل على والديك. لك هاي صدق؟ اوف كلش تاخر، كلش تاخر. وين صرت؟ وين صرت يا حبيبي؟ منو انا حياتي؟ اكيد حبيب قلبي فرزدق. لا لا ما حزرت. حمودي او الكارتات؟ ولا هو. بعد منو هو؟ علاو بالملابس؟ ولا علاو. منو؟ حمود ابو السايبه؟ باوعي لي حبيبي منو اني؟ بس باوعي لي. تعال. صدق. موتينا موتينا.